قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فهذه السورة ذكر الله تعالى في هذه السورة المسائل الثلاثة، وأورد الواقعات لإيذاء هذه المسائل الثلاثة بطريق اللف نشر الغير المرتب. وإذن كان شيخنا رحمه الله يقول الشرك على قسمين اعتقادي وفعلي. فالاعتقادي منقسمة إلى الأقسام الأربعة. الأول الشرك في العلم، والثاني الشرك في التصرف، والثالث الشرك في الدعاء، والرابع الشرك في العبادة. وكل من الأول مبدأ للثاني، وكل من الثاني متفرع على الأول. يعني ما من مشرك يعبد غير الله تعالى بل ويهتف بأسمائه ويقول يا فلان أغثني يا فلان أغثني، وكلما يدعو غير الله تعالى فهو يعتقد انه متصرف في اموره، وكلما يعتقد انه متصرف فيعتقد اولا انه عالم بكل ما كان وما يكون. واورد الله تعالى لرد كل قسم من هذه الاقسام السور في القرآن الكريم. مثلا الشرك في العلم فعليه سورة الكهف، حيث دعوة سورة الكهف نفي الشرك في العلم. وذكر الله تعالى أورد الله تعالى في الواقعات الأربع لإيذاء هذه المسائل، لإيذاء هذه المسألة، حيث اولا واقعة اصحاب الكهف انهم كانوا اولياء من المؤمنين، ولما ناموا واستيقظوا فقالوا فيما بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم. وقال الله تعالى ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9، فما علموا بحالهم والحال انهم ناموا وما كانوا امواتا. والثاني قال الله تعالى لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. والثالث واقعة موسى عليه الصلاة والسلام والحذر، أن موسى عليه السلام ما علم بحال الحذر، وقال الحذر وما فعلته عن أمري. والرابع أن ذي القرنين كان ملكا من ملوك الدنيا وما علم بحال القوم وبلسان القوم، وقال الله تعالى ولا يكادون يفقهون قولا. فحاصل السورة لا يعلم بالغيب غير الله تعالى ولو كان وليا كما كان أصحاب الكهف، ولو كان نبيا سواء كان النبي صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم او كان موسى. وإذن ولو كان ملكا من ملوك الدنيا سواء كان ذا القرنين او غيره. فهذه السورة
له غيب السماوات والأرض. يعني الله عالم بكل شيء وغيره لا يعلم بكل شيء. العالم بكل شيء هو الله تعالى. وإذن كما يقول المؤذن في الآذان: الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر. لأي وجه يقول 4 مرات الله أكبر الله أكبر؟ لأن الشرك منقسمة إلى الأقسام ال4. فأولا يقول المؤذن الله أكبر يعني باعتبار العلم. ثانيا يقول الله أكبر يعني باعتبار التصرف. ثالثا يقول الله أكبر يعني باعتبار الدعاء. ورابعا يقول الله أكبر يعني باعتبار العبادات. فلما رد الأشراك ال4 فبعد ذلك يقول أشهد أن لا إله إلا الله، يعني رد المنكر أولا وبعد ذلك إثبات التوحيد. ولما صلح العقيدة رد الأشراك ال4 وبين التوحيد، وبعد ذلك يقول حي على الصلاح حي على الصلاح. يعني إذا صلح العقيدة فبعد ذلك العمل يفيد. بعد إصلاح العقيدة العمل يفيد. وقال الله تعالى في مواضع عديدة في كتابه الكريم، قال الله تعالى ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن جملة حالية شرط لتقبل الأعمال. فقال الله تعالى ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإن كان مشركا. فقال الله تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقال الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. أولا خطاب مع العلماء فقال فقد افترى إثما عظيما. وثانيا خطاب مع العوام فقال فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال الله تعالى الناس كلهم محتاجون إلي، حيث قال الله تعالى في سورة الفاتر يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وإذا قال الله تعالى في سورة الأحقاف ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا فرق بين الخالق والمخلوق أن المخلوق يفعل ما يريد ظاهرية يفعل كل ما يريد
बगैर असबाब ज़ाहिरिया, अल असबाब ज़ाहिरिया लेसत मौजूदुन वलाकिन अल्लाह यफ़अलु मा यशा। वल फ़र्क़ ज़कर अल्लाह तआला फ़ी सूरतिल आराफ फ़क़ाल अल्लाह तआला इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम फदऊहुम फलयस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिक़ीन अलहुम अर्जुलुन यमशूना बिहा अम लहुम ऐदीन यब्तिशूना बिहा अम लहुम आयुन युबसिरूना बिहा अम लहुम आज़ान यस्मऊना बिहा अम लहुम आज़ान यस्मऊना बिहा। वबअद ज़ालिका क़ाल अल्लाहु तआला लिरसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुल उदू शुरकाअकुम सुम्मा कीदूनी फला तुनज़िरून इन्न वलिय्यल्लाहु अल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्ला सालिहीन। यानी फी बयान तौहीद व रद्द शिर्क अलैका अन तुक़ासल मसाइब शदीदा। कान शेखुना रहिमहुल्लाह तासल मसाइब शदीदा फी बयान तौहीद व रद्द शिर्क हैसु सम्मू लिअखी व कुतिला शहीदन फी सबीलिल्लाह तआला। व इज़न इज़ा क़ाल अल मुअज़्ज़िन अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर यानी रद्दल अशराकल अर्बा व बय्यन तौहीद। व बअद ज़ालिका क़ाल हय्य अला सलाह हाज़ा सबबुन निजात यानी इज़ा सरा अल अक़ीदा व रद्दल अशराक। व बअद ज़ालिका आमिल अमलन सालिहन फ़हाज़ा सबबुन निजात हय्य अलल फ़लाह हय्य अलल फ़लाह। व फ़िल आखिर यक़ूलु इख़्तिसारन अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। व इज़न कान शेखुना रहिमहुल्लाहु तआला यक़ूल फिल कुरानिल करीम इस्लाहुल अक़ीदा फी अल इज्तिनाब मिनल अवसाफ़िल मुनकरा व रद्दु रुसूमातिल बातिला। फ़कान शेखुना रहिमहुल्लाह यक़ूल लम्मा अरशदल्लाहु सुब्हानहु साबिक़न इलल अवसाफ़िल मादिहा मिनल एतिक़ादियाति वल आमाल सालिहा अल्लती यतहल्ला बिहल मुअमिनून फनहाहुम अनिल क़बाइल अल्लती ला तलीक़ु बिहिम बल हिय मिन अवसाफ़िल मुनाफ़िक़ीन। वस्ततह अल्लाहु तआला सूरा बिल इनक़ियाद इलल अहकामिल अर्बआ अल्लती तुसद्दु बिहल फ़हशा। अल अव्वल ला तरहमु अला ज़ानी अल मासी ला तरहमु अला ज़ानी यानी अल आसी। वस्सानी अन्न हाज़ल फ़िअल ला यलीक़ु बिल मुअमिनीन। वस्सालिस हुक्मु मन रमल मुहसनात वर्राबिअ अल लिआन सुम्मा अत-तहज़ीरु लिल मुअमिनीन मिन अल उमूर as-सबअ अल्लती हिय मबादिउ ज़िना बअद अज़-ज़वाजिर व तख़वीफ़। फल अव्वल क़ाल अल्लाहु तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदख़ुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला आलिहा। वस्सानी क़ाल अल्लाहु तआला लिल मुअमिनीन क़ुल लिल मुअमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम। वस्सालिस क़ाल अल्लाहु तआला लिल मुअमिनात व क़ुल लिल मुअमिनाति यग़ुज़्ज़न मिन अब्सारिहिन्ना। वर्राबि क़ाल अल्लाहु तआला वला यज़रिबन बिअरजुलिहिन्ना लियअलम मा युफ़ीन मिन ज़ीनतिहिन्न। वल्खामिस क़ाल अल्लाहु तआला वन्किहुल अयामा मिनकुम। वस्सादिस क़ाल अल्लाहु तआला वल्लज़ीना यब्तगूनल किताब। वस्साबिअ क़ाल अल्लाहु तआला वला तुक्रिहू फ़तयातिकुम अलल बिग़ाअ इन अरदना तहस्सुनन।
يعني خصوصا إن أردنا تحصنا فمن أدب بهذه الآداب عصم من الفحشاء. هكذا كان شيخنا رحمه الله يدرس القرآن الكريم، ونحن إذا ندرس ودي طريقة شيخنا رحمه الله تعالى. ولشيخنا رحمه الله المؤلفات الكثيرة. كان شيخنا رحمه الله من مؤلفاته سمت الدرر في ربط الآيات والسور وخلاصتها المختصر، بين فيه طريقة الوحيدة في التفسير كما ذكرت. وأيضا من تصانيف العرفان في أصول القرآن بين الشيخ رحمه الله تعالى في قواعد أصول التفسير، يعني بين فيه قواعد أصول التفسير ولا يبين علوم القرآن كما قدمها من سبق الشيخ، بل هو حاصل تدبره القرآن على منهج دعوة الأنبياء صلوات الله عليهم. كان الشيخ يلقي تلك الوصول في بداية دورة التفسير كمقدمة أساسية للتفسير، ونحن أيضا نلقي للطلاب في أول دورة التفسير، وكانت الطلاب يكتبون بألفاظهم وعبارتهم مجملة ومفصلة. ويوجد عند تلاميذه آلاف نسخة مخطوطة بأسماء مختلفة. والعرفان المذكور قدمه إلى القراء أحد تلاميذ الشيخ، يعني الشيخ سلطان، هذا موجود نقلا عن مخطوطته ومنتسبا إليه. وتعتبر هذه الثلاث هاما للداعي إلى التوحيد مستدلا بآية القرآن الكريم، يعني سمت الدرر، ومن تصانيف اللمعان، ومن تصانيف العرفان في أصول القرآن، وأيضا من تصانيفه ميل الصائرين في طبقات المفسرين. ذكر فيه أهوال المفسرين مبدئا بذكر المفسر الأول محمد صلى الله عليه وسلم، ومهتما بنفسه، وذكر 13 طبقة وبين كيف تغيرت طريقة التفسير في كل قرن. ويذكر الشيخ مميزات أكثر المفسرين، والكتاب جدير بالاستفادة، لم يسبق من الشيخ أحد إلى الموضوع على هذا النهج والتفسير. وأيضا من تصانيف البصائر للمتوسلين بأهل المقادر، بين الشيخ رحمه الله في أول هذا الكتاب قاعدة هامة، هي أن اعتبار في العقائد للأدلة اليقينية، ثم بين الكتب الغريبة التي لا اعتبار لها، وأثبت مسألة عدم استماع الموتى بالأدلة القاطعة إذ هي سبب الشرك في أكثر البلاد، وفرق بين التوسل الشرعي والشركي. وأيضا من تصانيفه ضياء النور لدخل البدع والفجور، بدأ بذم البدع من الأحاديث النبوية وأقوال السلف الصالحين، وعرف البدعة اللغوية والشرعية، وميز البدعة الإضافية عن الحقيقية، وفرق بين البدع والمراتب، وذكر قواعد رد البدع، وأجاب عن شبه المبتدئين، وبين وجوه الدس والدخل في التفاسير والأحاديث وكتب الفقه. وأيضا من تصانيف الشيخ رحمه الله أصول السنة لرد البدع، رسالة وجيزة في رد البدع شاملة البحث من جميع الأنحاء، فإنها منقسمة إلى قسمين، وخاتمة في تعريف البدع ومضراتها. وذكر
22 مضرة، ثم بين الأمور التي تنشأ منها البدع وتسبب لها، وهي 11 ورغب إلى السنة. وأيضا من تصانيف الشيخ الانتصار لسنة سيد الأبرار. إخواني الغرب، في هذا الكتاب رد لبعض البدع كالتوسل الشركي وإلى الاتجاه في بلاد الأفغان والدعاء بعد السنن بالهيئات الاجتماعية، ورد الافتراء ورد افتراءات المرتدين على الشيخ. ومن تصانيف النشاط من حيلة الإسقاط. حيلة الإسقاط بدعة رائجة في بلادنا. وإذا من تصانيف الرسالة البيضاء في مسألة الدعاء. وإذا من تصانيفه حقيقة الموجود. وإذا من تصانيف التنوير في أقسام المفسرين والتفسير، ولكن ما طبع إلى الآن. ومن تصانيفه الابتلاء والمحنة في إشاعة التوحيد والسنة في بلاد الأفاغنة. ومن تصانيفه التعليقات على البخاري، ولكن ما طبعت إلى الآن. أن نسأل الله يوفقني وإياكم لإشاعة التوحيد والسنة. وأسأل الله أن يجزي للشيخ صالح بن علي الجار الله حيث انعقد المحاضرة. وكان شيخنا رحمه الله يدرس تفسير القرآن الكريم وأصوله بطرد عجيب. كان شيخنا رحمه الله يقول لا بد لكل مفسر لا يصير الرجل بصيرا بالقرآن حتى يعلم 4، يعني تفسير القرآن بالقرآن، وتفسير القرآن بالحديث، وتفسير القرآن بأقوال الصحابة، وتفسير القرآن بأقوال التابعين. وكان شيخنا رحمه الله يقول 4، يعني فهم الألفاظ الشرعية من اللغوية، ومواقع الألفاظ بمواضعها، وأسباب النزول والناسخ من المنسوخ 4، يعني بالتوحيد والرسالة وصداقة الكتاب والإيمان بالآخرة. ويمدها 4، يعني الدليل النقلي والدليل العقلي والدليل الوحيي والحلف. ويمدها 4، يعني بالجهاد وبالإنفاق والتنزيل والآداب، ليرد بها 4، يعني المشركين واليهود والنصارى والمنافقين 4، يعني الشرك في العلم والشرك في الدعاء والشرك في التصرف والشرك في العبادة. في 4، يعني في المشركين بالعباد الصالحين، والمشركين بالكواكب، والمشركين بالملائكة، والمشركين بالجن. ويوزعها 4، يعني بالقصص والأمثال وبإجد آلهتهم ووانع ذمتهم. وهذا من 4، يعني من الكفر والنفاق والشرك والافتراء 4، يعني من التحريم لما أحله الله والتحليل لما حرمه الله والتقول على الله والاستهزاء بهم. ويجتنب من 4، يعني من المداهنة، حيث قال الله تعالى في مواضع في القرآن الكريم: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دونه من أولياء ثم لا تنصرون. وكتمان الحق وترك العمل والتعريف لئلا يبتلى 4، الزجر نياما كان يقظانا وختم القلب، والهوان في الدنيا والعذاب في الآخرة 4، يعني اتباع الهوى والاستدلال بالآباء
والتشبه مع الله والقياس الفاسد. فامتهنا ب40 ملامة الأحباء وشماتة الأعداء وطعن الجهلاء وحسد العلماء. ك40 السب والإيذاء وأنواع الافتراء ومكر الكبراء. واعتصم ب40 الكتاب والسنة والإجماع والقياس. مع 40 يعني الإحسان مع الناس وترك الفحشاء والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ويتعلى ب40 القواعد للمبلغ والتبري عن المعاندين ونصرة الموحدين والرد على المنكرين. وأكرمه الله ب40 التسلي وربط القلب والبشارة الدنيوية والبشارة الأخروية. ك40 التشجيع والاستقامة والنصرة والمية الخاصة. وهانت عليه 40 إيثار النفس ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وإيثار الأموال والهجرة إلى الله المتعال والمقاطعة عما يسد في الحال والمآل. ك40 يعني التزيد من الدنيا والإطمئنان في السراء والضراء وكلمة الحق عند الأمراء والتثبت والآداب عند الابتلاء. فيفوز ب40 يدعى عظيما في ملكوت السماء ويدخل جنة المأوى وينال الدرجة العليا وينظر كفاء إلى الله تعالى ويدخل في 40 في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وكان شيخنا رحمه الله يقول